السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. كيما شفتوا في العنوان تاع اليوم، رايحين نهضروا على le fond de teint. الحاجة الاولى اللي لازم تعرفوها على le fond de teint باللي استعملوه لتغطيه العيوب، وكما سمعتوا لي تغطية العيوب ماشي لتصحيح العيوب. رانا درنا déjà في درس سابق عن تصحيح العيوب وشنو هما المصححات ولا les correcteurs اللي نخدموهم باش نخدموا بهم والالوان اللي نستعملوهم باش نصحوا les défauts اللي عندنا في البشرة تاعنا. ولكن ال fond de teint non، هو خافي ولا يغطي بعض العيوب. زعما شتو، البشرة تاعنا اصلا ما راهيش هذاك اللي عندها un effet parfait، انه متوازنة كامل. تقدروا تلقاو جهة شوية غامقه على جهة légèrement، تلقاو بعض العيوب الخفيفه. هنا نستعملوا le fond de teint يغطيهم لنا. ماشي هذيك اللي تكون عندها les cernes تحطي فوقهم un fond de teint، ما تحترميش déjà l'undertone، automatiquement حيولوا لك شغل gris يولوا. mais كي يكونوا بالنسبة للبشره تاعنا فيها شوية عيوب، حبوب داخلية ماشي باينة ماشي حمراء et tout، نوتيليزيو le fond de teint تاعنا يغطي لنا هاد العيوب. alors وشنو هما ال fond de teint؟ نهضروا على الانواع المعروفه. خلينا، parce que كاين بزاف les types، زعما كيما fond de teint mousse، fond de teint كدا et tout، mais احنا حين نهضروا على نيس نستخدموهم بزاف، سواء كنتي ليك نفسك وشنو هما les fonds de teint اللي تقدري تشريهم، ولا لا إنسانة حبت تحترف وتدخل في مجال المكياج. وصراحة beaucoup plus ليهم اللي راهم يكونوا هاد الدورات. الناس اللي ما عندهاش دراهم باش تروح t'inscrit ودير، surtout مع اسعار الدورات راهي غاليه، alors قررت ندير لكم هاد الدورات في شحال من مجال، bien sûr خاص في التجميل والحلاقه et tout. وقلت pourquoi pas، انا خلصت درهم، علاش ما نفيدش الغاشي تاني بهم اللي ما عندهمش مساكن وما يقدروش يدخلوا لهاد الدورات. bon، ندخلوا في ال sujet تاعنا. قلنا les trois modèles تاع les fonds de teint اللي نسحقوهم: عندنا fond de teint liquide، عندنا fond de teint poudre، وعندنا le fond de teint crème. عندك le fond de teint liquide نوتيليزيوه في la majorité تاع les peaux، parce que فيه بزاف ديال الانواع. كاين des fonds de teint مرطبين اللي يجوا مخصصين للبشره الجافه، عندك des fonds de teint sans huile ولا oil free يجوا مخصصين للبشره الدهنيه، عندنا des fonds de teint anti-âge اللي يجي فيهم يديروا فيهم شوية سيليكون filler باش زعما يغطيو العيوب تاع البشره. تما le fond de teint liquide فيه plusieurs modèles، نروحو حنا نخيرو le modèle اللي حبينا على حساب la peau تاعنا ولا la peau تاع la cliente. Le modèle deuxième، كاين les fonds de teint poudre، فيه deux modèles تانيك. كاين اللي يجي بودرة متبعترة كيما كان بكري Bourjois et tout، وكاين اللي يجي بودرة مضغوطة. نقدروا نستخدموه يوميا للاستعمال اليومي، تكوني خارجه حبيتي غير حاجة خفيفة ولا تروحي ديري هكا تكاموفلي به وتجي خارجه، ولا تروحي تستخدمي ال BB crème تاني تقدري تستخدميه pour l'utilisation تاع tous les jours. عندنا fond de teint تانيك stick، اللي هو ما نخدموش كاع به وما ننصحكمش كاع تشريوه، انا personnellement ما يعجبنيش. وعندنا le fond de teint الكريمي. ال fond de teint كريمي نخدمو به المحترفات، mais كيما قلت لكم دوكاتي كويس عاود ولاو يحبوا انه البشرة تبان glowy، تبان هكا ما فيهاش ماكياج بزاف، ما فيهاش، راهم toujours ال liquide هو اللي راهو محتل الصدارة الاولى. Mais le fond de teint crème تاني تقدروا تسحقوه باش ديروا به la préparation زعما تيك قبل ما ديروا تبداو تخدموا العين ولا تخدموا به كيما supra. Alors بعد ما عرفنا الثلاث انواع تاع ال fond de teint اللي قلنا هي سائله، كريمي، وبودره، وشنو هو زعما انت كمبتدئه حبيتي تشري واش تقدري تروحي تشري؟ حتشري سائل، تخيري deux types fond de teint، تشريهم تبداي بهم. كيما نقول لكم دائما، مع الوقت ربي يفتح عليكم et tout وتكبروا ال business تاعكم. Alors هادوما بالنسبة les fonds de teint، هادوما اللي هضرنا عليهم. عندنا انواع مختلفة تاع التغطيات، كل fond de teint وشنو هي التغطية اللي يمدها. كاين des fonds de teint يجوا التغطية تاعهم خفيفه. شكون هما الناس اللي نستعملوا لهم هذا le fond de teint اللي تكون التغطية تاعو خفيفه؟ الناس اللي تكون شتو عندها البشرة تاعها parfaite ولا عندها la peau de bébé كيما نقولوا حنايا، une peau vraiment هكا lisse، ما عندهاش مشاكل، ما عندهاش حب، ما عندهاش مسامات، ما عندهاش des défauts. هنا نروح ندير لها انايا le fond de teint léger. تروحوا مثلا وحده تكون البشرة تاعها فيها عيوب بصح ماشي بزاف، يعني هادوك العيوب اللي كنت نهضر لكم عليهم في الاول يقدر يخبيهم ال fond de teint بلا ما نديرو المصححات. هنا نروحو لل couvrage تاعنا اللي يكون moyen، تغطيه متوسطه. باش علاش ناخذ نتيجة طبيعيه. طبعا مانيش نحوس انا هذاك تاع العرايس اللي يكون vraiment full coverage ولا. Donc والثالث اللي هو le full coverage ولا التغطية الكامله، هذا نستخدموه البشرة اللي يكون فيها عيوب، عندنا مثلا نمش ولا عندنا الحب ولا بقع ولا. وهذا النوع تاع le full coverage، attention، ما تستخدموهش les femmes âgées، الناس الكبار في السن ما تستخدموا لهمش هذا التغطية الكامله. علاش؟ parce que التغطية كاملة معناتها fond de teint ثقيل. كي يكون fond de teint ثقيل تروحي ديريه على وحده عندها déjà les rides ولا البشرة تاعها طايحه، هذاك حيزيد يدير لك الخطوط كتر وكتر. عليها le fond de teint اللي يكون full coverage لازم تخدميه الوحدة تكون jeune fille et tout، même si elle a des défauts في la peau تاعها bien sûr. وحاجه واحدة اخرى حبيت نقول لكم عليها بالنسبة le fond de teint اللي يكون full coverage، كي تجو تخدموا به par exemple، surtout كيما زعما Huda Beauty ولا، الا ما كنتيش خفيفة ما تخدميش على ضربه. روحي خدمي côté، par exemple ديري fond de teint وزعيه في جهه، ادمجيه وعاودي روحي وزعي في جهة واحدة اخرى، ولا دربي روحك باش تكون يدك خفيفه، parce que كان ما تدمجيهش بالخف ديري في بالك باللي حيخسر لك كاع الخدمه. La cliente هذيك ابتسمت ولا هدرت ولا، c'est bon، ال fond de teint تاعك راح يخرج كارثه. Donc حين نهضروا شويه، زعما تيك تقولي لي انايا في الصالون ولا انا في الدار مثلا ما شريتش ال fond de teint اللي مليح ليا، غلط شريت fond de teint خفيف، ولا انايا مثلا شاريه fond de teint خفيف باش نديرو كل يوم وجاني عرس ولا جاتني خرجه هكا وين حنطول وحبيت ندير انا fond de teint نرجعو ثقيل شوية باش يشد لي bien. هنا واش راح ديري؟ تروحي تحكمي fond de teint تاعك، تاخدي une quantité منه وتزيدي له شوية تاع la poudre fond de teint poudre ولا la poudre libre، تخلطيهم très très bien. كيما تقدري تشعلي ب le briquet اللي قلت لكم la dernière fois في الحلقة اللي فاتت، علاش le briquet تسحقوه في الصالون. تشعلي le briquet من تحت، تسخني، en même temps راكي تخلطي. هنا واش راكي ديري؟ هذاك le fond de teint ديالك اللي كان خفيف راكي تقلي فيه باش يعطيك une couvrance ثقيله. ماشي تروحي ديري couche الاولى، couche deuxième، couche troisième، non، حديري هنايا كارنافال في دشرة. Non، ديري le fond de teint تاعك تقليه ب la poudre ومن بعد تروحي تحكمي نتيا ديري l'application تاعك normale. ما عنديش poudre libre، ما عنديش fond de teint en poudre، عندك poudre compacte، حكمي جيبي حاجة ولا موس ولا كرطي هذيك la poudre من الفوق، خبطيها هكذا شوية وحطيها مع le fond de teint تاعك وراح تقليلو la couvrance pardon تاعو. كان عندي مثلا fond de teint ثقيل وحبيت نرجعو خفيف، غلطت شريتو ثقيل، ولا انا مبتدئة ولا هذا وين فتحت وجاتني une cliente وانا ماني شاريه كلش وغلطت وشريت fond de teint ثقيل وجاتني une cliente اللي la peau تاعها زعما elle est bien وحبت un effet glowy، ما حبتش un fond de teint ثقيل بزاف et tout، كيفاش ندير باش هاد ال fond de teint نعاود نرجعو خفيف؟ نروح نجيب مرطب، une crème hydratante اللي نوتيليزيها ولا اللي درت بها déjà la préparation تاع le visage تاعي قبل ما نبدا المكياج. نحكم le fond de teint تاعي اللي عندي اللي هو ذات تغطيه عاليه، نخلط له شوية من كريم مرطب ونخلطو مليح مليح. وكما قلت لكم تقدروا تشعلوا briquet تحتو juste شوية ماشي بزاف باش برك يعاونكم يحلل لكم le produit، وتخلطوه مليح وتشوفوا بلي ال fond de teint تاعكم ولا léger كيما حبيتو نتوما، طبيعية زعما، ماشي léger شغل ما، mais ولات عندكم تغطيه طبيعية ماشي كيما كانت full coverage. مثلا انايا شريت fond de teint تاع البشرة الدهنية اللي ما فيهش زيوت وجاتني cliente ولا البشرة تاعها جافه، تما كان نزيد ندير لها fond de teint sans huile خلاص راح تولي تبان شغل حطيت لها انايا طباشير ولا صبيغه فوق وجهها، parce que ما تتناسقش كامل. واش ندير؟ نروح نحكم beauty blender تاعي، ندير فيها شويه، مثلا يكون عندي une huile اللي مدارين نوتيليزيوه le visage ولا، ندير فيها شويه، نروح ومن بعد من بهذاك ال beauty blender نعاود نحط ال fond de teint ونرفد ونطبطب. شغل هنايا هذاك ال beauty blender اللي نخدم به راح يرجع هذاك ال fond de teint تاعي يعطي له شغل هذاك اللمعة déjà puisque راني دايرت له l'huile، en même temps راح يعاونني في التوزيع تاعو ويعطيني اشراقه للبشره. De toute façon هنايا نسيت نعطيكم les astuces تاع les fonds de teint، نفهمكم كيفاش والواش يصلحوا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. اذا كانت عندكم n'importe quelle question، كانوا عندكم اسئلة ولا عناوين راكم حابين تشوفوهم في الحلقات اللي جايه، خلوا لي un commentaire. commentaire ولا قولوا لي نجاوبكم. En même temps، حاجة اللي كو حابين تشوفوها معنا نديرها لكم بربي ان شاء الله. كالعادة ما تنساوش ديروا لي le petit pouce هذاك وتابونيو باش هكا يلحقوكم كامل الدروس اللي مازالهم كاينين في الدورات تاعنا.